بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذه جولف 6، جولف 6 باش نبدلوا لها fusée اليمين. عندنا باش تبدل fusée اليمين تحل تفك l'amortisseur هذايا من فوق ال fusée. روتينة باش ما تدورش، كوانسيها من لوطة بكريك شوية باش تنجم تحلها، خاطر لأن هي كي العظمة كي البيضة، يعني تنجم تدور في أي وقت. تو نجيبو حاجة هكاك نبعدو على السفلي نتاع cadran باش ما تقطعش ونخرجوها هكاك. هذه روتينة نتاع ال fusée خرجت، ومن بعد نجبدو ال cardan مكانه، هذاك ال cardan، هاي cardan. الله يبارك السنية. الروتينة هذه من فوق تشدها بمفتاح six points في الوسط، مفتاح 19 من برا 18. ستار عليك. باش تبدا amortisseur كامل من انت بال fusée كله. كون هذيك voilà، هذيك فكيناها. باش نفكو treillis نتاع ال frein، عندنا bouchon، زوز بوشونات صغيرين يغطوا على ال six points. انا باش فك treillis فتح 8 six points. ترى نفتح نجم 8 points. 7 six points. 7 six points. هذا يخدم 7. 7 six points باش نفكو treillis مكانها. هي treillis هذه اللي تشد ال patin، هي اللي تشد ال frein، هذه ال treillis هي خدمة ال frein من قدام. هات كل يوم و10 ليت. نوسعو شوية ال patin، يعني البيستون ندزوها شوية باش ال treillis يخرج، لأن تبدا لازة ال patin هي متخليش يخرج، لازم ندزوها شوية باش ندزو البيستون شوية باش نجمو نخرجوه. خرج ال treillis مكان من يخرج بالبانانات نتاعو كل هكاكا، عنده agrafe نتاعو نفكوها تشد ال flexible. هذاك treillis تاع ال frein فكيناه واحد. هذايا ال fusée توا كامل يتسمى بال amortisseur نتاعو كله. عندنا خيط نتاع ال ABS هذا كيف كيف تفكوه تاني فيه agrafe. طب باش تفكو من فوق نجو للسيارة تو من فوق. باش نفكوا l'amortisseur من فوق. البلاستيكه هذيك. التريس. فوق البلاستيكه هذه نتاع ال pare-brise نلقوا تحت منها البونات نتاع l'amortisseur. فيها ثلاثة بونات مفتاح 13 نفكوهم. باش نجمو ننزلو l'amortisseur كامل بال fusée نتاعو كله. ديما البونات d'origine تلقاهم كاسحين شوية لان ركبوهم بال colle spécial باش ما يدخلهمش الصديد، ومش يعرفوا اذا كان حد مس ال pneu ولا حاجة كي يرجعها في ال garantie ولا حاجة يعرفوها. هذيك ال pneu الدخلانية. نزل عندنا البنات هذوما الزوز. هذيك ال pneu الثانية، هذه ال pneu الثالثة. خوش باش تكسر. نردوا بالنا l'amortisseur يتحش على ساقينا من اللوطة، يتحش على رجلينا من اللوطة، يعني شدوه بيدينا، شد بيدو ويحل بيد، أو واحد يشد من اللوطة والآخر يحل من فوق، يعني باش ما لا قدر الله يطيح يعني يقص حتى ساق بنادم. هنايا توا l'amortisseur fusée كامل خرجناه من مكانه. هذايا fusée كامل يعني بال amortisseur نتاعو بكل كامل، وعاملة سيارة accident معوج باش نغيروهوله. fusée بعد ما خرجناه، fusée شنو اللي فيه؟ فيه capteur، هذايا capteur نتاع l'ABS، هذه capteur نتاع l'ABS، وفيه ال rotule هذه نتاع ال direction اللي فكيناها احنا بالسيف، وهذه فيه rotule pivot لوطانيه، وهذه الرمون داخل فيها، وهذا ال fusée ككل، هذا ال fusée ككل هنا، هذا ال fusée ككل، وهذه l'amortisseur نتاعو كامل، تسمى fusée كامل بال amortisseur نتاعو، هذا تسمى كامل هذا. وهذه هنا يركب ال cardan ويركب تركب العجلة نتاعو، وهنا يركب ال cardan. هذايا ال fusée وريناه. ال fusée وين كان راكب؟ ال fusée كان راكب هنا في هذه ال rotule اللي هي من اللوطه اللي وريناها لكم ال rotule. هذه ال rotule نتاع ال suspension اللي هي الفوقانيه حليناها من فوق. هذه rotule direction اللي فكيناها زاد حتى هي. وهذه ال treillis نتاع ال frein اللي كانت راكب في ال fusée. ال fusée c'est كيف يركب فيه ال treillis نتاع ال frein، تركب فيه bras direction، تركب فيه bras de force اللي هي هذه في الروتيله، يركب فيه cardan. ويركب فيه شو اسمه ال bras suspension هذه، ويركب فيه l'amortisseur اللي هو وريناه لكم غادي. ومن قدام يجي فيه ال disque نتاع ال frein، هذا ال disque نتاع ال frein.